no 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 يا حبيبتي، مش هاي شرقتك، انت بك شيء، انت معصبة، انت مزعوجه، في شيء غلط. ما بقى فيي يا اميره من حياتي، عم بتمنى هلا الارض تنشق وتبلعني. ليه بدها تنشق وتبلعك يا حبيبتي؟ شو مصيبتك؟ بدي طلق جوزي بس هو مش عم يقبل. يخرب ذوقه، ليه مش عم يقبل؟ يخرب ذوقك، ليه بدك تطلقيه؟ لانه لسانه طويل. واذا لسانه طويل المقبور، بتقومي بتطلقيه وقومي قعدي انت وياه وتفاهمي معه. على شو بدي اتفاهم معه؟ ما عم قلك لسانه طويل. يا حبيبتي يا تقبريني يا أميرة، إذا كل اثنين لسانهم طويل بدهم يطلقوا، إيه ما بيضل رجال ولا مرة مزوجين. اسأليني إلي جارتنا. يا أميرة يا حبيبتي ليه ما عم تفهمي؟ عم قلك كثير لسانه طويل. مين؟ شفتي قديش طويل؟ خرب ذوقك على هاللسان، واللي لازم تنبسطي، ليك طلقيه أنا باخده. كتير كتير.